ايضا كره مباغته بتعود للعراق، هذه السلام، الله، همام يا سلام، impossible impossible impossible، لا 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 لا، مش معقولة ابدا، كم عارضة وكم قايم وكم هجمة، يا الله ارجع يا مخرج، عطنا اياها يا مخرجنا، شو سويتوا يا العراقيين؟ شو سويتوا يا العراقيين؟ شوف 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 شوف، ارجع من بدايتها يا مخرجنا، شوف هني العراق عالية وعرضية، عدت ووصلت ويونس سدد وشالها وليد، ومرة ثانية همام طم طم، والله شيء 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 مو معقول، شيء مو معقول. يونس شوف كيف شاتها، شوف كيف شاتها، دقيقة عراقية، دقيقة حريقة حريقة، مو بدقيقة، الله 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 الله، لا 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 لا، مو طبيعي مو طبيعي مو طبيعي، لا لا لا، العراقي الان تحس جالس يقول لك يابا اعطيني حظ وارميني في البحر، اعطيني حظ اعطيني حظ، وين الحظ؟ في اللقاءات الماضية وحالة عدم التوفيق واستبسال المنتخب السعودي وتقدم بهذا مقابل لا شيء. يا ترى من زمان مبارياتها ما تشهد إثارة، دائما ننتظر، نحن الخليجيين ننتظر.